تعي وقفي عمي حتى تعي شوي حبيبي، خلي خالتك توقف. وقفي هيك. خدوا عليكم. اختك بعيونها. هدول اسمهم دموع الفرح. مبروك ماما. لا مبسوط. ان شاء الله بتهنى يا رب، ان شاء الله. ما شاء الله وحدة، ما شاء الله ثنتين، يا خرزة الزرقاء ترجع ميشان العين. واعطيني ايديك اعطيني وبترجاك المسير، انا شو بعشق لمساتك وما في غيرها بتشفيني. اعطيني ايديك اعطيني وبترجاك المسيني، انا شو بعشق لمساتك وما في غيرها بتشفيني. ضميني وحسيني لك جوا قلبي خبيني. الله حبيبي وبس وحده اللي فيه حاس عليك بموت والله يا من بعد الله. وهيك بتكون خلصت حفلتنا لليوم، ان شاء الله عجبتكم، كانت كتير حلوة. وهلا صار لازم تتعرفوا على هلا. خدشيري، هيك بيقولوا. محمود، شو حاسس؟ شعور كتير حلو جد، أنا كتير مبسوط. شكرا. أنا بخجل من هيك حركات. فيا جماعة إن شاء الله تكون عجبتكم اليوم الحفلة، وإن شاء الله تكونوا انبسطتوا فيها. عقبال الجميع يا رب. وعقبال الجميع، واستنوا الاشياء الجاي. انا ما عم اعرف احكي، فاحكي انت محمود عني لانه انا ما عم اعرف احكي. ان شاء الله رح تشوفونا كتير سوا. وشو كمان؟ انا ما بعرف باليوتيوب. okay يا جماعه، نحن الاثنين متلبكين. المهم بدنا كلياتكم تباركوا لنا بال comments وتكتبوا لنا مبروك، عم نستنى الرسائل الحلوه. بنحبكم كتير.